السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. كما وعدناكم خاوتي، أثاث ثقة toujours كاين جديد وراكم في القلب و les fans تاعنا، يعني مرحبا بكم معنا في أي وقت. وجبنا لكم اليوم صالون coquillage، صالون coquillage هذا بزاف شباب خاوتنا، la couleur تاعو في ال vert militaire، يعني حاجة قوة ما شاء الله ولا أروع كما نقولوا حنايا خاوتي. وكما وعدناكم أثاث ثقة toujours كاين جديد خاوتي، جودة تستحق الثقة. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr. خاوتنا راكم في القلب، وكما يقول لك يعني مرحبا بكم في اي وقت. ونروحوا عندنا الحانوت خاوتنا كما راكم تشوفوا في la vidéo، كما راكم تلقاو في الحانوت. اثاث ثقة خاوتي top top top، حاجة شابه بزاف بزاف حبيبي. Bon خاوتنا، دوكا نقعدو ن proposer لكم صالون coquillage. خاوتنا تفضلوا معنا، كيما راكم تشوفوا فيه deux fauteuils بزاف شابين، فيه banquette تاع 3 places وفيه banquette تاع 2 places. خاوتنا خاوتي اقعدوا معايا ما تزابيوش. Les pieds في ال hêtre، la carcasse bois rouge، والقاعدة تاعو D 30. خاوتنا واحد النقطة نقولها لكم، خدمناه عالي على القاعة، يعني فيه l'espace الانسان يقدر يسيق تحته وكذا. ال tissu تاعو ف l'antitache ضد سوائل خاوتي. ومرحبا بكم معنا toujours في صفحة اثاث ثقة، وتفضلوا معنا نزيدو ن proposer لكم la finition. خاوتنا كيما راكم تشوفوا شو الخياطة تاعو ما شاء الله، couleur بزاف شابه خاوتي، ماشي démontable يعني fixé. القاعدة تاعو D 30 matelas. خاوتنا نقطة لحقاكم، ردوا بالكم ال copie، ال copie خاوتنا ردوا بالكم. وال prix تاع صالون هذا واسي 2 مليون 800 خاوتنا. ومرحبا بكم معنا في اثاث ثقة، ما تنساوش les j'aime و les commentaires، وكما يقول لك les couleurs راكم رايحين تلقاوهم في اخر الفيديو. وقعدوا معنا ما تزابيوش، راح نزيدو نوريكم موديل واحد اخر. سلام.